ها. ها. شنو ها؟ شو مسوي بحالك؟ شو مسوي بروحك؟ شو مسوي؟ ها؟ شو مسوي؟ كأنك دجاجة مصلحة مهلوسة. احترمي نفسك. والعباس شنو هاي؟ كأنك صابونة دوف على شكل شنقة عجين متفوخة تركي من اهل البصرة، يا عم ما ادري شنو شو مسوي بحالك؟ مو حلو؟ ليش هيجي؟ قولي والله مو حلو. والله مو حلو. يما مشاعري. والله مو حلو. يما مشاعري. والله اللحية ايش حالاتها عليك؟ ادري ايش سويت بحالك؟ اريد اسوي وجهي ولازم ازين. ادري زالغ وجهك زلغ، شنو؟ ذاك اليوم سويت تكساس قلت لي كأنك شنو؟ كأنك مكرافة. قولي ودعت امه مو حلو. ودعت امه مو حلو. احترمي نفسك لا تشوف. ودعت امه شو مسوي بروحك؟ والله حلو. وك يا قش مرة قال لك هيك حلو. والله؟ والله اللحية ايش حالاتها عليك؟ شو العالم يقولون بدون لحية احلى من شنو اللحية. زالط روحك زلط العالم تقول؟ شنو هاي والله. الكلمة زلط؟